بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. في هذا الفيديو غنشوفوا تصحيح التمرين الثاني دائما في درس الاشتقاق. يقول التمرين: حدد معادلة مماس للدالة في النقطة A في الحالات التالية. الحالة الأولى A يساوي واحد، يعني غندرسوا الاشتقاق عند واحد أو معادلة مماس عند واحد للدالة f لإكس يساوي 3 إكس أس 2 ناقص إكس زائد 3. على بركة الله إلى الحل. f لإكس يساوي 3 إكس أس 2 ناقص إكس زائد 3 و A يساوي واحد. أول شيء نحسب f لواحد يساوي 3 في واحد أس 2 ناقص واحد زائد 3 اللي هي 3 ناقص واحد زائد 3 اللي هي 5. دونك الآن نحسب الليميت ديال f لإكس moins f de 1 على x moins 1 en 1 يساوي لا ليميت f لإكس هي 3 x أس 2 ناقص x زائد 3 على ناقص f ل 1 اللي هي 5 على x moins 1 يساوي لا ليميت en 1 ديال 3x carré moins x moins 2 على x moins 1. هنا إلا عوضنا ب1 غنلقاو 3 ناقص 1 ناقص 2 يعني 0، يعني أن واحد جذر ديال المعادلة. هنا ممكن تعملوا بدلتا ولا تعملوا بطرق أخرى. لاحظوا أنا غنعمل بطريقة سهلة. كنعرف بأن x جذر يعني أن x ناقص 1 ممكن نعملوا به فاكتور. هنا عندي 3x دونك أنا عندي 1x دونك ضروري نضرب في 3 إكس. ثم كنمشيو للحد الثالث. هنا ناقص 2 ناقص 1 شنو هو العدد اللي غنضرب فيه باش نحصل على ناقص 2 اللي هو زائد 2. هذا هو التعميل بلا ما نحسبوا دلتا ونضيعوا الوقت. دونك يساوي هنا ممكن الآن نختزل بإكس ناقص 1 غتبقى ليا لا ليميت ديال 3 إكس زائد 2 و 1 اللي هي 3 في 1 زائد 2 يعني 5. دونك اف بريم كنقولوا بان اف بريم دو اتيغال 5. دونك y معادلة المماس هي معادلة المماس لأننا كنقلبوا على معادلة المماس هي y يساوي اف بريم دو 1 عامل x moins 1 plus f de 1. f prime de 1 هي 5 facteur x moins 1 plus f de 1 اللي هي 5 f de 1 هي 5 donc زائد 5 égal 5x moins 5 plus 5 égal 5x. donc معادلة مماس y يساوي 5x. نزول المثال الثاني f لإكس إتيغال 2x plus 1 على x moins 2. f لإكس ثانيا f لإكس إتيغال 2x plus 1 على x moins 2 en 3 x moins 2 x moins 2. donc نحسبوا لا ليميت اون اي إتيغال 3. عندي جوج الحالات. ممكن نحسب الداله المشتقه وكنعوض فيها بالثلاثه باش نلقى اف بريم. ممكن نحسب لا ليميت دونك كنختاروا الاسهل. دونك لا ليميت ديال اف لإكس ناقص اف دو 3 على اكس موان 2 اون 3 إتيغال لا ليميت على اكس موان 2 موان 3 عفوا موان 3 لأن كنحسبو عن 3. دونك اف لإكس هي 2x بلس 1 على x موان 2 ناقص اف دو 3 غنحسبها مباشرة هنا. دونك 2 فوا 3 بلس 1 سور 3 موان 1 موان 3 موان 2 en 3 est égal la limite en 3 on a x
moins 3. هنا غنحسب 2x بلس 1 على x moins 2 ناقص 5 زائد 1 6 6 زائد 1 7 عفوا على 1 ناقص 7 يساوي لا ليميت من 3 نوحد المقام x moins 3 المقام x moins 2 غيهبط لتحت x moins 2 وهنا تعطيني 2x plus 1 moins 7x plus 14 غنحصلو على la limite en 3 ديال x moins 3 facteur x moins 2 on a 2x moins يعني moins 5x plus 15 يساوي la limite en 3 نعملو ب5 أو moins 5 x moins 3 sur x moins 3 على x moins 2 غنختزل ب x moins 3 تبقى ليا la limite ديال moins 5 على x moins 2 en 3 donc غنعوضو اللي هي moins 5 sur 3 moins 2 اللي هي moins 5 donc f prime de 3 est égal moins 5 إذن معادلة المماس هي y يساوي f prime de 3 x moins 3 plus f de 3 اللي هي moins 5 x moins 3 plus f de 3 ديجا حسبناه هو 7 يساوي moins 5x plus 15 plus 7 إذن y معادلة المماس تكتب على شكل moins 5x زائد عندنا 5 22 دونك معادلة المماس هي هذه. المثال الثالث راسين اف اكس الراسين ديال اكس بلس 1 سور اكس عند واحد دونك اف اكس يتقال راسين ديال اكس بلس 1 على اكس و ا يساوي واحد دونك غنتأكد اكس بلس 1 سور اكس دونك اول حاجة غنحسبو اف ل 1 اللي هي راسين دو 2 سور 1 هي راسين دو 2 دونك غنحسبو الان لا ليميت و 1 ديال اف ل اكس موان اف ل 1 على اكس موان 1 يساوي لا ليميت و 1 اكس موان 1 اف ل اكس هي راسين دو اكس بلس 1 sur x ثم ناقص f de 1 هي راسين دو 2 يتقال لا ليميت و 1 غنوحدو المقامات غنحصلو على x فاكتور x موان 1 هنا راسين دو x بلس 1 موان راسين دو 2 فوا x دونك إلا عوضت غنلقى شكل غير محدد وبالتالي غنحسبو غنضربو في المرافق لا ليميت اون 1 نحصلو هنا على اكس ناقص 1 فاكتور راسين دو اكس بلس 1 بلس راسين دو 2 اكس هنا نحصلو على هذا او كاري يعني اكس بلس 1 موان 2 اكس او كاري يساوي دونك هنا نحاولو نبسطو تعطينا لا ليميت و 1 هنا غنحاول نعمل كنلاحظو بان واحد جذر لهاد الحدودية وبالتالي ممكن نعمل بإكس ناقص 1 عامل كما عملت في المثال السابق. هنا عندي إكس وهنا عندي موان 2 إكس دونك خصني تكون عندي واحد موان 2 إكس هنا وهنا عندي بلس 1 هنا عندي موان 1 دونك غتكون موان 1 سور إكس
facteur x moins 1 facteur racine ديال x plus 1 plus racine ديال 2x. غنختزل ب x moins 1 غنحصل على النتيجة التالية la limite au 1 ديال moins 2x moins 1 sur x racine ديال x plus 1 plus racine ديال 2 هنا 2 fois x 2 بوحدة و x خارج الجذر. دونك غنعمل انا نعوض غنحصل على moins 2 moins 1 على 1 facteur racine de 2 plus racine de 2 اللي هي moins 3 sur 2 racine de 2 اللي هي moins 3 غنضرب racine de 2 racine de 2 على 4 اللي هي f prime moins 1. دونك معادلة مماس معادلة المماس تكتب على شكل التالي y يساوي f prime de 1 facteur x moins 1 plus f de 1 اللي هي moins 3 racine de 2 sur 4 x moins 1 plus f de 1 هو racine de 2 racine de 2 il y a moins 3 racine de 2 sur 4x moins plus 3 racine de 2 sur 4 plus racine de 2. هذه هي معادلة المماس في هذه الحالة الثالثة. دونك قلت إلا كانت لا ليميت معقدة ممكن نحسبو اف بريم. إلا كنتو كتقنوا الاشتقاق ممكن نحسبو الاشتقاق ديال اف بريم ثم نعوض بواحد. المثال الرابع والأخير رابعا اف لإكس كتساوي الراسين تخوازيام ديال إكس إكس بلس أن إكس بلس أن. دونك غندير الطريقة الأخرى اللي قلت لكم أون أي تيغال أي تيغال صفر أي تيغال صفر. دونك غنحسب اف بريم اف بريم لإكس اللي هي هنا ممكن نبسطو نكتبو إكس زائد واحد لا بيسونس أن سور تروا بيان سور في مجال التعريف ديالها. دونك هادي اف لإكس ماشي اف بريم لإكس اف لإكس. دونك اف بريم لإكس تيغال 1 sur 3 x plus 1 fois la dérivée ديال x1 plus prime هنا 1 sur 3 moins 1. donc la dérivée غيعطيني واحد. donc 1 sur 3 fois x plus 1 la puissance moins 2 tiers اللي هي 1 sur 3 1 sur racine troisième ديال x plus 1 au carré. الآن هذه هي f بريم لإكس. دونك ممكن نعوضو ب f بريم لواحد. الآن يعطيني واحد على 3 فوا 1 sur racine troisième ديال 2 واحد زائد واحد يعني 2 أس 2 يعني 4. فوالا هذه هي f بريم. الآن غنحسبو معادلة المماس اللي هي y يساوي f prime de 1 facteur x moins 1 plus f de 1 يساوي هاد القيمة اللي هي 1 sur 3 fois 1 sur racine troisième ديال 4 fois x moins 1 زائد اف لواحد. و اف لواحد غنحسبوها من هنا اف لواحد راسين تخوازيام ديال 2 راسين تخوازيام ديال 2. ممكن ننشر 1 sur
racine 4x moins 1 sur 3 1 sur racine 4 3 plus racine ديال 2 racine troisième. دونك هذه هي y في هذه الحالة. معادلة المماس في واحد. وصلنا لنهاية الفيديو. كان معكم الأستاذ خالد الناجي. ما تنساوش ديروا جيم للفيديو ديالنا على القناة ديالنا مدرسة الرياضيات والفيزياء، وتابعونا على صفحة مدرسة الرياضيات على الفيسبوك. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.